السلام عليكم. انا كنشارك في هذه المسابقه ديال الحمام الزاجل. اولا قبل كل شيء كنجيو للجمعيه، كان اونلوجيو الحمام. كاين دو تيب دونلوجمون، سوا بار ميساجري، الحمامه كيديروا لها واحد النيميرو اللي كيكون كونفيدونسيال كتعرفوا غير الجمعيه، وسوا بار لي باغ مانيتيك. هذوك لي باغ مانيتيك اللي كتكون فيهم واحد النيميرو كونفيدونسيال حتى هو، ولكن كيكون عنده علاقه بواحد لاباري كنسموه كونستاتور. اون فوا ملي كنجيو كنونلوجيو الحمام هنا في الجمعيه، كنعطيو النومبر ديال سوا لي مال ولا لي فيميل، كنحطوهم ومن بعد منا الغد كيصيفطوا لنا ميساج باش كنعرفوا الوقت اللي يطلقوا فيه الحمام. حنا تقريبا كنكونوا ديجا عندنا خبره على اساس شحال ديال الوقت تقدر دير الحمامه. دونك كنطلعوا كنتسناوها، وكيكون بيان سور عنصر ديال التسويق، وكي اي واحد كيبغي انه كيكون في المرتبه الاولى، لان ديك السيمانه كيحاول كيدوزها الواحد في بريباراسيون، سواء من ناحيه لي كونديسيون فيزيك ديال الحمامه ولا من ناحيه حتى سيستيم دوريونطاسيون ديالها، حيت هو مهم. باسكو الحمامه كتعرف الاتجاه ديالها في اقرب وقت، والحمامه اللي كتعرف الاتجاه في اقرب وقت ديالها كتحاول كتشد الطريق وكتجي الاولى. اون فوا ديك الساعه ملي كيطلقوا الحمام كيصيفطوا لنا ميساج، ديك الساعه حنا كنطلعوا الفوق وكنتسناوهم. ملي كتجي الحمامه كتكونستاطا، ديك الساعه كنعرفوا التوقيت مع تقريبا الحمامه جات، وميم طون كنحاول نكوردوني مع الدراري الاصدقاء ديالي كاملين اللي كاينين باش كنعرفوا التوقيت ديال كل واحد. من تما كنقدروا نعرفوا او موان بعدا واحد الريزولتا بروفيزوار، شكون الاول شكون الثاني شكون الثالث. وبيان سور ثاني في الباريم اللي كتكون كديروا انت، سواء كتلعب على الجوائز ولا كتلعب على غير على الدبلوم والكاس. هذا المقر ديال فين تنجلدوا الحمام بطريقه تقليديه، ماشي بالالكتروني ولكن ستيلو، بحال شي واحد تيدير الحسابات ديالو بالستيلو في الحانوت ديالو ولا في المتجر ديالو. فين هو الحمام منين تتهزوا من هنا؟ قرب هنايا دابا الحمامه ما عندها والو، مازال الحمامه ما عندهاش التكنيك، يعني ديال الكود ديال غادي الديكلارات اللي مولا مول الحمامه، اللي غادي يجي الحمامه غادي يعطينا داك الرقم، غادي نهزوا رقم من الارقام، نسموا ليه رقم من الارقام بحال هادو، غادي تهز وتتهز ماشي متابع، كل مره تنهز واحد من هنا واحد من هنا، باش الواحد اللي تجي الحمامه ما تيديكلاريش بالرقم اللي تابعوا او ناخذوا منه، فهمتيني ولا؟ يكونوا بعادين على بعضهم، باش يكونوا بعادين على بعضياتهم، تيدار ذاك الرقم. الحمام كيفاش يمكن كلاسيوها وتناخذوا له التوقيت ديالو والسرعه ديالو. اولا تناخذوا يعني كاين دي كود بار، وكاين الديكلاراسيون مانيتيك لاباري مانيتيك فيها الساعه جي ام تي تتكون دوليه، ساعه المغرب جي ام تي. اذا اللي تيديكلاري في شي وقت تيتسجل له، عنده لاباري ديالو لان عنده بين لاباري فاش تيدفع الحمام تيتسجل داك لاباري اللي عنده، تيديها معاه للدار وتيعلقها حدا القفص، وعندها واحد لا طابل دو ريسبسيون، داك لا طابل دو ريسبسيون الكتروني. الحمامه حدها تتوقف فوق داك لا طابل، الحمامه حامله داك الباك مانيتيك اللي كاين في رجلها، واللي تسجل البارح بحال اليوم راه تسجل دابا اليوم في الليل راه شارك في المسابقه، اللي ما شاركش راه ما مسجلش. كينقسم لثلاثه ديال لي كاتيجوري، et je dirais même ربعه ديال لي كاتيجوري. Les pigeons qui sont faits de nature, qui peuvent parcourir des distances, des petites distances, pas plus de 250-300 km. D'autres ont la capacité naturelle باش يمشيو حتى الدومي فون حتى 500 pigeons, وكاين d'autres pigeons qui sont faits pour les lâchers de fond et de grand fond, et parfois les lâchers de marathon. Donc قلنا هاد ربعه لي كاتيجوري دو بيجون كاينين. فإلى المولوع او المشارك في المسابقه الى دخل المسابقه ديالو حمام اللي ماشي القدره ديالو ماشي الاختصاص ديالو داك المسافه، فلو ريسك اي غران
de perdre son pigeon. Donc il faut toujours être conscient d'un fait, une catégorie de pigeons capable de parcourir une distance bien déterminée, من واش ديال الفيتاس واش ديال الدومي-fond واش ديال الفون. والحمام حاليا كسب واحد القيمة كبيرة في الدول الأوروبية، كيتباع في المزاد العلني دان كوتي، ودان اوتر كوتي اللي بغى يحصل على السلالات النقيه والسلالات اللي قادره على قطع المسافات في واحد الظرف وجيز جدا، فكيتجه للملاح في اوروبا. وحاليا ولينا الحمد لله ولله الحمد في المغرب ولاو عندنا مجموعه ديال الملاح كيقطعوا مسافات طويله في واحد الوقت عالمي جدا. هذا دليل على ان السلاله تطورت بواحد الشكل كبير، وعلى ان الخبره ديال المولوع لو كولومبوفيل حتى هي في نفس الوقت طورت. فالمولوع الهاوي ديال الحمام الزاجل ولا كيعرف يتعامل مع الحمام، كيعرف كيفاش يوكل الحمام، كيفاش يتريني بالحمام، كيفاش يصواني الحمام. دونك خبره كبيره ساعدت في السنوات الاخيره الملاح على باش يديفلوبيو اون كونيسونس اي اون اكسبيريونس فريمون بروبونت في الدومين ديال لو بيجون فواياجور. كيفاش كتتم العمليه ديال المسابقه؟ كيفاش كتختاروا الناس المشاركين؟ كيفاش كيتعرفوا؟ الوغ المشاركين انا قلت لك المشاركين كينتميو لديفيرونت كاتيجوري سوسيو بروفيسيونيل، قلت لك فيهم الطبيب، فيهم المحامي، فيهم التاجر، فيهم ليتيديون، فيهم جميع الانواع. هادو ناس كيبغيو الحمام وكيهواو الحمام الزاجل، دو لو نون ديال كولومبوفيل، محب الحمام الزاجل. دونك ملي كنقولوا كولومب سي ان بيجون، فيلي veut dire بحال فيلوزوفي، فيلي veut dire amour. دونك سي كيلكان كي ام لو بيجون فواياجور، الهاوي ديال الحمام الزاجل. دونك هادو ناس كلهم كيهواو الحمام، كيهواو تربيه الحمام، وكيهواو التسابق بالحمام، فوالا. معايا الطريقه اللي كتعرفوا بها كيفاش كتصل الحمامه الاولى من الثانيه. Alors chacun de ces gens que vous voyez donc ici présents, demain il doit être في لا تيراس ديالو، البلاصه فين مربي الحميمات ديالو غادي يكون كيتسنى الحميمات ديالو. كونت اون دي مثلا ان لاشي مثلا دو 120 كيلومتر، كنديروا حنا لو كالكول ديالنا ان لاشي دو 120 كيلومتر. ان بون بيجون الا ما كانش الرياح مضاده، لان الطقس كيلعب حتى هو واحد الدور كبير في المسابقات، فالا ما كانش الرياح مضاده وكان الطقس مناسب، الحمامه كتقدر تقطع المسافه حتى ل 90 100 كيلومتر في الساعه. Donc كتمشي حتى ل 1200 là sans arrêt. Et je peux vous confirmer que pour certains lâchés, لأن كاين ce qu'on appelle les pigeons non-stop, c'est-à-dire des pigeons qui peuvent parcourir la distance d'il y a 900 à 1000 km sans arrêt. Sans arrêt, je dis bien sans arrêt. C'est-à-dire que pour un lâché ديال مدينة سمارة أو مدينة ديال العيون، إلا طلقنا الحميمات في 7 ديال الصباح، la distance elle est de 800 à 850 km à vol d'oiseau. فلي بروميي بيجون كونستاتي اللي كيوصلوا كيقدروا يوصلوا في 5 ونص 6 ديال العشية، بدون أكل، بدون ماء، بدون شراب، بدون حتى شي حاجة. Parfois, quand les conditions climatiques sont dures, le pigeon est obligé de s'arrêter pour trouver un endroit quelque part فين يشرب عاد باش يكمل الطريق ديالو. الوصول ديال الحمامه هو هذا كي قال السي سعيد والسي محمد براده، هي اللي عنده الكونستاتور راه يكون مهني، يكون حاضر ولا ما يكونش حاضر، ولا اللي يكون عنده هذه النمره هذه باش كنديكلارو حنا بالتليفون الاس ام اس، البيرو ديال الاس ام اس، هذيك تكون فيها شويه ديال العذاب، لان الحمامه ملي كتجيب الكونستاتور كتجي كتنزل على الطابلو ديال الكونستاتور تيت هي. اما هذه اللي كنديكلارو حنا في الاس ام اس، خصنا نشدوا الحمامه ونشوفوا لها هذا الرقم اللي في رجلها، ومن بعد ندوزوا الرقم ديال الاس ام اس، وعاود ندوزوا الرقم ديال الحمامه اللي في رجلها، عاد يمكن نديكلاريو. تاخذوا ندير